وكون عطونا حنا ديك 120 مليون ونتحملوا ولا حنا نبنيوه، ماشي غير نصلحوه ونبنيوه من جديد يكون علامه موجودين الناس المحسنين الحمد لله ولله الحمد اللي كيحبوا بيت الله، ماشي احنا الناس كل اللي كيكونوا ضد بيت الله يبدا يخالفوا ويبدلوا ويغيروا. اشنو هذا اصلاح؟ هذا عند بالكم هذا اصلاح؟ شوف غير السوالف كي دايرين نصلوا فيها لان ما كانش يصلوا. شوف هذا المساحه، هذا هو الاشغال اللي دار، هذا هو الاصلاح. شوف هنا اش داير هنا، شوف الركن هذا. انا هذا الانسان ما يعطرش فيه في الليل، اللي نزل في الفجر ما يعطرش فيه. انا حشومه. شوف هذاك شوف انا الناس كتمشي واش هذه بس نوضو باش يدور الناس هنا، يدور الناس هنا، واحد يستري هنا وواحد يشربوا الماء، كاملين تيشربوا الماء. انت شوفنا كلشي كيشرب الماء. هادشي الاصلاح هو بان على حقيقته، وبانت ديك 120 مليون فين مشات. هذا هو اللي كاين. هذه المساحه كلها هادشي قال لك الصبح حنا اللي درناه كجمعيه، وهذا الكرياش حنا اللي درناه كجمعيه. انا حتى حاجه ما درت لنا وزاره الاوقاف. وزاره الاوقاف راه كرات المحلات الحمام وكرات الفران وهذه البلاصه كاين المساحه كبيره فين يدار مسجد عظيم مزيان ديالو. ما دايروا ذاك تشوف ما كدائس ولا والو باش ما يتعرفش ولا ما شوف ماش قراو فيه هما. وراه 3 سنين ولا 4 سنين باش دارت اشغال باش داروا هذا الاصلاح. كيقولوا هما الاصلاح، ما كان اصلاح لا والو، ما كاين حتى حاجه ما كاينه. إننا حيدوا الفلافل وحيدوا النار اللي كانت مزيانه وداروا لنا حنا هاد الكوات هادو ديال هاد الغلاف هادو ديال النحاس. حنا شويه درنا هاد الغلاف هادو. شوف بعد الإمام كي داير الأوضه خارج المستقبل اسميتو هذا التجميل هذا يدير المسجد راه تيبغي هناك تيبغي شويه. الحمد لله الله راه طيب والله جميل يحب الجمال، والاحرار في البيت ديالو ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. انما الناس كتموت هنا في الصاد الله سدينا. شو الضاله فين تقريبا هنا؟ الضاله تقريبا فوق راسنا حنا. ولاش داروا الضاله هي راه ضربوها بالهيتي وداروا ليها الكال من هنا. راه عندنا كلشي في التصاور هنا، حنا غادي نلوحوا التصاور تا هما هنا عرضوا الكال باش حتى داروا بالهيتي ما تهبطش الضاله. حيدوا ديك الفورمه اللي كنديروها اللي كنا درنا حنا على حساب البترول وداك الشيء هذا وداروا الزفت. انا ما زادوا حتى حاجه وما داروا حتى حاجه. واش هادشي كيطلب 120 مليون؟ ولا اله الا الله محمد رسول الله. وكون عطونا حنا ديك 120 مليون ونتحملوا ولا حنا نبنيوه، ماشي غير نصلحوه ونبنيوه من جديد يكون علامه موجودين الناس المحسنين الحمد لله ولله الحمد اللي كيحبوا بيت الله. ماشي احنا الناس كل اللي كيكونوا ضد بيت الله يبدا يخالفوا ويبدلوا ويغيروا. اشنو هذا اصلاح؟ هذا عند بالكم هذا اصلاح؟ شوف غير السوالف كي دايرين انواع كاين ديال السوالف. واش هذا المسجد؟ هذا هو الاصلاح. السمعه بقات في وسط المسجد، كان شي مسجد كيكون فيه وسط السمعه وقصيوره. الناس اللي يطلعوا في الحي ولا اللي فوق منا حنا ما كيسمعوش لان قصيره السمعه فارقه. جات الحضره ما عالياش ما طويلاش. هادشي ما فهمتوش انا. الله يجازيكم بخير. انتم كتشوفوا حنا انا اللهم اني قد بلغت، اللهم اني قد بلغت، اللهم اشهد اني قد بلغت. انا بلغت. وكنقول السيد المندوب الاقليمي غادي تحزم مع هذا الملف هذا. انت هو الاول في الواجهه. انا كنقول لك من هنا الله يجازيك بخير. راه انت ناس كنا كنتحاولوا ما كنعرفوا حد، كنعرفوك انت. داكشي اللي قلتي انت حنا نشوفوك، قلتي الحقيقه مرحبا. ما قلتيش الحقيقه راه غنبداو حنا بالحقيقه اللي عندنا حنا. شوف انت اللي عجبك هذه راه غير الدنيا هذه، وانت الاخيره كتعرف حنا تتعب الداخل منا حنا. من مع المحراب هنا هادشي راه كيف بزاف هنا وما كاينش لا مشوره لا والو. ما كنتيش على هذا المنبر هذا داخل في البيت ديال في الدار ديال الفقيه ولا هذا سميتو. وحنا هذا المنبر اللي نتوما كتشوفوا فيه هو غادي المنبر والمحراب هو غادي يتكلم على نفسه بلا ما تكلم عليه. هذا واش هذا منبر هذا محراب؟ هذا منبر اش فيه؟
والو تيدخل الامام تما قال هذا ما كيخرج، تيدخل الامام تما تيبقى مغبي. المحل ديال النساء باش يقراو النساء المحاربات الاميه فينا هو؟ ما كاينش. حنا عاطينا واحد البيت كنا كنحطوا فيه التسالح، انتم كتشوفوا التسالح هما على برا في الشمس، انا شفتو تصوروا هادشي هو اللي كاين. هذا هو اللي كيقولوا صلحنا. يا سيدي اش تصلحتوا؟ الدار بقات هي ما تمنش ما تحيدش، السمعه هما كتشوفوها باقيه كتشد على نفسها. هاد السواري هما اللي غلظوهم، هما كما كما داروا بالسيما وداكشي داروا وصلوا للدار، هما ما بين الحديد ما بين الساري والدار. هاد السريره اللي كان فيها الحديد وغادي طويله تهز 30 تبقى هاد السواري كلهم شحال ديال الدار كاينه 15 سنتيم ولا 20 كاع اللي كاينه في الدار. شوف هاد الناس راه داروا هنا بحال سميتو باش يغطيو على هذيك 120 مليون ويغطيو على الصفقات ديال البني. انا كنقول البني راه تقرر بينوان من جديد تبنى من جديد، وراه السيد العامل براسو وكان في واحد الاجتماع مسؤول وكان فيه نيت السيد فضيل البغدادي اللي هو مندوب اقليمي ديال الفقيه الصالح، راه حاضر ومسؤول مع برلمانيين مع مهندسين مع يعني السيد العامل قال لنا خليو هذا الشيء اللي كتشوفوا فيه دابا خليوه يدوز ملي خرج هذيك الصفقه ديال 120 مليون خليها سيدي صلحوه. انا كاين معكم باش غادي نديرو مسجد هنا في معلمه في حي الفرح هنا في ولاد عياد، لان هذا المسجد هذا جا على طريق رئيسيه سياحيه ديال الاصول وقسموها هذا المسجد راه صلاو فيه وزراء صليت معهم انا نيت بنفسي في هذا المسجد هذا ملي مازال ما كانش مازال ما دار فيه هذا الشيء هذا كاع. صلوا الوزراء هنا، انا صليت معهم هنا. هذا الجامع هذا المسجد هذا الملف ديالو ما عرفناش شكون اللي وراه، ما عرفناش شكون اللي وراه هذا الملف هذا، وحنا راه ما غاديش نسكتوا على هذا الملف هذا. حنا كنستناو الاخوان ديالنا يجيو من برا سافروا اللي هما ناس حقوقيين وناس مسؤولين بزاف باش غادي قال لنا استسلمنا معهم، قالوا ودي خليو حتى تنجيو وغادي هذا الملف غادي نتبعوه. وحنا السيد الفضيل سي فضيل البغدادي كان مندوب اقليمي، حنا قابلين الشهاده ديالو فاش هو غادي يكون معنا في الواجهه، هو الاول هو المسؤول الاول، لان معناش كنا كنتحاوروا حنا وما معناش مش هذاك الملف وما معناش توقعوا كاع القرارات اللي دازوا ديال اللجان، ومع ما هو كيكون حاضر ديما كلشي هذوك اللجان راه حضر معهم هو. حنا هذاك السي فضيل اللي هو مندوب اقليمي عندنا فيه اتقان كامله الى بغى يدلي بالحقيقه راه عارف الحقيقه من الاول ديال الميت الى اخره، عارف الحقيقه مزيان، وغنخليه هو الاول يقول اشنو دار في الميت من الاول واشنو تقرر فيه، واش اعاده البناء او لا اصلاح. الا قال ديك الساعه ملي غادي نشوفوا حنا، لانه هو كيعرف بان شهادات الزور اشنو هو المصير ديالها، وكيعرف هو قبل منا حنا تيعرف بانه لا طاعه لمخلوق في معصيه الخالق. هو يدبر راسو يحكم على راسو يدبر راسو، حنا غنزيدوه هو الاول في الواجهه، هو ما كنتحاوروا حتى يدوز هو ونشوفوا اش قال. الا قال الحقيقه فالنعمه بالله، ما قالش الحقيقه غادي نجبدو حنا الدليل ونجبدو التوابيت ديالنا حنا، الاثبات ديالنا حنا اللي هو مقدس السي فضيل براس المندوب الاقليمي لوزاره الاوقاف بالاقليم الفقيه بصح نجبدو هذاك الشيء موقعي هو دير التوقيع ديالو. الا هو قال الحقيقه راه هذاك الشيء اللي بغينا. وحنا هذا الجمع هذا شنو اللي بغى يشهد الزور ضد الله سبحانه وتعالى الله يعاونو، شغلو هذا. حنا مازلنا ما نوصلوش اللجان راه موجودين الحمد لله، موجودين برلمانيين موجودين الحمد لله، راه اللجان الخبراء اللي بغى يشهد الزور حنا كنقول ليه اهلا وسهلا، اللي بغى يقول الحقيقه كنقول ليه اهلا وسهلا. حنا الله يجزيكم بخير هذا الميت هذا انا ما غاديش نسكتوا عليه وما غاديش نتخلاو عليه حتى يتبنى هذا المسجد، والا سنموت في سبيل الله. هذا المسجد
الا ان اقبر حتى يخطيوني بالتراب. عاد يمكن نسكت على هذا الملف هذا، لان كنشوف اش كيجرى في المساجد. حنا ماشي ضد المساجد، ما كان حنا كنقولوا حنا مزيان ان سيدنا الله ينصرو هو كيبغي المساجد. فينا مشى كيدير مسجد، فينا مشى طلبوا لي مسجد تيقول لي ويلا بديك الساعه تيتنفذ. حنا مع سيدنا الحمد لله، حنا ماشي تنديروا شي حاجه مصلحه شخصيه او لا كيبغينا نبغيو شي حاجه ديالنا حنا شخصيه، لا. هذا بيت الله، هذا بيت الله، وتمحنا عليه بيننا 7 سنين وحنا كنجريو مع الميف. 7 سنين وحنا كنجريو مع السيد المندوب. راه السيد المندوب في راسو السي فضيل الغدا ديالنا. كنقول حتى جا شي مندوب جديد انا كنقول السميات ديال المندوب اللي معنا وقع وعندنا عليه اثبات بين حوايج داروا معنا. حنا عندنا كل شيء. حنا امام من غادي ندخلوا للحساب وندخلوا للمحاسبه، سواء في الجمعيات الحقوقيه او في جمعيه حقوق الانسان او في مجلس اعلى للحسابات. حنا راه غادي نديروا بداكشي اللي عندنا حنا، وهو راه غادي يزيد يقول داكشي اللي بغا. حنا مع الحق. حنا ما كنديروش حاجه اللي كنغطيو اللي كنزوروا فيها ولا نخمدوا فيها شي حاجه. كتشوف حتى المساحه بدا ما دارش، ما تصاوبتش، محشومه عاد الناس كتوضى برا. 3 المراحيض دير لهم المراحيض فين بغا يتوضوا هاد الناس. كلشي كيتوضى برا في الغيس وتيدخلوا في صبابتهم بالغيس اللي في الجامع. اشنو السيد هذا؟ هاد الناس ما يتحملوش المسؤوليه غدا امام الله. انا كنقول الله يجازيكم بخير الا بغيتوا تفكوا هذا المشكل فيما قريب، في العاجل والقريب. تبارك الله ما بغيتش تفكوه. حنا مستعدين للمحاسبه ومستعدين للمحاربه ومستعدين للقضاء. والسلام عليكم ورحمه الله وشكرا. شكرا السي الحاج.